أصعب شعور بالدنيا الانكسار والهزيمة أمام نفسك، ومن تتعرف على الشخص الصحيح ولكن في الوقت الخطأ، الوقت اللي المجتمع يرفض تكونون البعض، ويدز لك شخص المجتمع ولكن يرفضه قلبك ما يريده. الزمن شي يسوي بينا ما قاعد أعرف. واليوم اجت ساعتها، اليوم لازم نفترق. ما قاعد استوعب بعد ما راح تجيني رسالة منك، ولا قاعد استوعب بعد ما راح اشوفك، ولا قاعد استوعب بعد ما راح اكحل عيني بشوفتك. وروح وحب غيري وعيش حياتك، اتمنى لك حياة سعيدة وراحة بال حتى لو ويا غيري. عوف لي الالم والجروح عادي، بس المهم انت تكون بخير.